هقول بعد اذن الفرقه لو سمحت، لو سمحتوا يا اساتذه، هقول جمله بسيطه للسيده العظيمه ام كلثوم. الجمله بتقول ايوه محمد، الليالي الحلوه الليالي الليالي الحلوه والشوق والمحبه من زمان والقلب شايل هم عشانك. مش كده؟ قولي شويه. الله يا محمد، هو عبد الوهاب وانا ام كلثوم الله يرحمهم. الليالي الحلوه كده يا محمد، الليالي الحلوة والشوق والمحبة من زمان والقلب شايلهم عشانك. يا سلام. بس سامحونا يا أستاذ حلو برشا.